السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا دكاترة؟ معاكم الدكتورة هدى ابراهيم، بورد سيرتيفايد فارماكوثيرابي ابريل 2017. النهاردة تكملة للشابتر الانفكشنز ديزيز. هنتكلم على 3 توبكس من اهم التوبكس اللي موجودة في شابتر الانفكشنز ديزيز وبيجي عليها اسئلة في الامتحان. اول توبك عندي هيبقى السكين اند سكين ستراكشر انفكشنز. بيتقسم ل3 حاجات، عندي السيلولايتس والارسيبالس والنيكروتايزنج فاسايتس. لو احنا عرفنا الديسكريبشن في كلمات معينة هي اللي ممكن تفرقني فيها، والكيس اللي بتيجي على السكين انفكشنز بتبقى من خلال الكلمة ديت اعرف افرق بينهم والانواع بتاعتها ايه، واعرف من خلالها اختار التريتمنت المناسب. حاجة مثلا زي السيلولايتس والارسيبالس، الفرق بينهم ان المفروض ان الاتنين اصلا بيعتبروا acute spreading skin infections. طيب ايه الفرق؟ السيلولايتس ما بيبقاش ليها ميرجن ممكن اعرف احدده، ملهاش الامتداد اعرف اقيسه من خلال الجلد، ومفيش اي اليفيشن ممكن الاقيه على السكين، هو مجرد احمرار هي والارسيبالس. طيب الارسيبالس ممكن احددها، بيبقى الميرجن ممكن احددها وبيبقى فيه اليفيتد شويه موجوده على السكين، فمن خلالها اعرف ان ديت حاله ارسيبالس. طيب السيلولايتس التريتمنت بتاعتها الديوريشن بتاعها من 5 ل 10 ايام. طيب هو ممكن يحصل اكستندد للسيرابي، ممكن اضطر ان انا امدي فتره العلاج شويه والديوريشن يعلى شويه بسبب ان الحاله الانفكشنز بقى حالته سيفير، فبضطر ساعتها ان انا اخلي الديوريشن عالي شويه. طيب في السيلولايتس انا هقسم فيها التريتمنت الى مايلد ومودريت وسيفير. مايلد يعني دايما نبقى عارفين لو الحاله لسه خفيفه انا ممكن استخدم فيها حاجه اورال، لو الحاجه مودريت ممكن تبقى حاجه اورال او حاجه اي في، السيفير لازم تبقى اي في. طيب التريتمنت بتاعي هيبقى البنسلين جي لو انا اتاكدت انها ستريبتوكوكال الباثوجين اللي مسبب السيلولايتس، ولو في الرجيك منه ممكن استخدم حاجه فيرست جينيريشن سيفالوسبورين زي السيفازولين او السيفالاكزين، او ممكن استخدم حاجه اي في بقى السيفترياكزون او الكليندامايسين. طيب لو انا اتاكدت ان الباثوجين اللي مسبب لي السيلولايتس ده ميرسا، هشوف الاول البيشنت اللي عندي هو اوت بيشنت ولا ان بيشنت. لو اوت بيشنت يعني هستخدم الكليندامايسين وترايميثوبريم وسلفاميثوكسازول، وهضيف عليهم كمان اي حاجه بيتا لاكتام عشان اجانست الستريبتوكوكس. طيب لو او ممكن استخدم الدوكساسايكلين وهضيف عليه بردك بيتا لاكتام. لو البيشنت عندي دوت ام بيشنت وعايزه اعالج المرسى لا، انا هستخدم بقى فينكومايسين او لينازوليد او الدابتومايسين او التيلافانسين. يبقى احنا كده عرفنا علاج السيلولايتس. يبقى بحدد الاول الباثوجين اللي مسبب لي المشكله ايه، وبشوف الحاله ديت عندي مايلد ولا مودريت ولا سيفير، وهستخدمها اورال ولا اي في، وكل ده بتبقى واضحه في الكيس. لو قال لي ان الحاله بتبقى سيفير طبيعي ان انا هختار في الاجابات اللي موجوده الحاجه اللي هتتاخد اي في. لو موضح لي في الكيس ان هي الحاله ميرسا انا هشوف البيشنت دوت اوت بيشنت ولا ان بيشنت، وبناء عليها انا هختار التريتمنت المناسب ليه. طيب بالنسبة للارسيبالس، انا الارسيبالس بتاعتها التريتمنت والديوريشن بتاعها هيبقى 5 ايام. احنا قلنا في السيلولايتس من 5 ل10 ايام، في الارسيبالس لا هتبقى 5 ايام. هل ممكن يحصل اكستندد ثيرابي بردك؟ ايوه، لو ما حصلش اي تحسن من العلاج خلال ال5 ايام ممكن امد الفترة بتاعت الديوريشن للتريتمنت. طيب ايه التريتمنت اللي هستخدمه؟ بنسلين جي، حصل الرجيك من البنسلين جي او في الرجي لا يبقى خلاص هستخدم الكليندامايسين. يبقى احنا كده خدنا السيلولايتس والارسيبالس. طب نشوف بقى النيكروتايزنج فاسايتس، ودي بتبقى الحاجه فيها اسوأ واشد جدا من حالات السكين انفكشنز من الارسيبالس والسيلولايتس. بتبقى برضك بدايتها احمرار بس بتؤدي بعد كده للجنجرين، وبتؤدي بعد كده للحاله اللي احنا بنشوف فيها اورجان فيلير، وبنشوف حالات الشوك. كل ده بيحصل اللي هي اسمها النيكروتايزنج فاسايتس. طيب التريتمنت ممكن ارجع لعمليه سيرجيكال، ودي بتبقى مهمه لو الفيزيشن حددها وقال ان هي ضروريه، لان بتبقى خلاص وصلت لمرحله ان انا مش هقدر اعمل اي حاجه عشان ما توصليش لمرحله الجنجرين. طيب لو انا عايز استخدم بقى امبيريك ثيرابي، كل اللي احنا بنتكلم عليه ده حالات امبيريك ثيرابي، يبقى هستخدم فينكومايسين او لينازوليد معاه بقى حاجه قويه. زي ما قلنا النيكروتايزنج بتبقى من الحالات الشديده جدا في السكين انفكشنز، هستخدم بقى فينكومايسين او لينازوليد حاجه تغطي المرسى مع بيبروسيلين وتازوباكتام، او بستخدم الكاربابينام او السيفترياكزون مع مترونيدازول. طيب لو عايزه بقى الديفينيت تريتمنت ممكن يمشي عليه كمان فتره، هستخدم هاي دوز من الاي في بنسلين معاها الكليندامايسين.
يبقى احنا كده خدنا السكين انفكشنز وخدنا الثلاث انواع بتاعته، قلنا السلولايتس والارسيبيلاس وقلنا النيكروتايزنج فاسايتس. احدد الباثوجين يا دكاتره، هعرف بناء عليه انا هستخدم التريتمنت بتاعي ايه وايه الانتيبيوتيك المناسب اللي انا ممكن استخدمه. طيب تعالوا نحل كيس كده ونشوفها. عندي patient return to clinic in 6 months with no urinary symptoms but her chief concern is now an ulcers on her right foot. عنده مشكلة chief concern بتاعه هو الألسر on right foot. She recently returned from vacations in Florida and think she might have stepped on something while walking barefoot on the beach. Her foot is not sore but is red and swollen around the deep ulcer. يبقى عندي الكي وورد عندي بالنسبة لي الديب ulcer، يعني الحالة حالة سيفير. طيب الميديكيشن كان ماشي عليه زي ما هو، الفيتال ساينس بتاعتها ستيبل، مفيش اي مشكلة موجودة في اللابوراتوري فاليو، السيروم كريات بتاعها مظبوط. طب which is the best empiric therapy for GN البيشنت دوت. طيب انا عندي قلنا الكيورد، وانا دايما بقرا الكيس بتاعه الانفكشنز ديزيز يا دكاتره لازم اشوف في الكيس ده ايه الكيورد اللي ممكن تخليني ابقى عارفه. انا خلاص عارفه بيتكلم دلوقتي على حاجه في السكين، يعني انا دلوقتي في جزء السكين انفكشنز على طول بروح رايحه على الجزء وبشوف هو كان بيتقسم لايه. قال لي في الديب ألسر. طيب تمام، يبقى انا دلوقتي حاله سيفير. طب احنا عايزين الحاله السيفير، يعني عايز حاجه تبقى الديوريشن بتاعتها عاليه، وعايز حاجه تغطي باثوجين اكتر. تعالوا نشوف الاجابات ونشوف هنختار ايه. حاجه زي النفسلين 2 جرام اي في افري 6 اور والديوريشن بتاعتها من 6 ل 12. تمام، طب الديوريشن دي عاليه جدا. طب النفسلين هيغطي لي الاستاف. طب تعالوا نشوف بقيه الاجابات. عندي التوبرامايسين 120 مللي جرام اي في افري 12 ذا اور بلس ليفو 750 مللي جرام اي في. طب الديوريشن بتاعته من اسبوع لاسبوعين. لا ده دي فترته صغيره جدا والديوريشن كده صغير. طب عندي الامبيسيلين والسالبكتام 3 جرام اي في every 6 اور، الديوريشن من اسبوعين ل3 اسابيع. تمام، الديوريشن ده عاليه شويه، هنشوفها. يبقى هنخلي معانا الاجابه A و C وهنستبعد الإجابة B. طب رقم D هعمل امبيوتيشن وبعد كده اديله سيفيتريكزون 1 جرام والديوريشن بتاعته 1 اسبوع. لا دي مش هتنفع، يبقى انا استبعدت دلوقتي الإجابة رقم B والإجابة رقم D. طب تعالوا نشوف رقم A و C. انا دلوقتي هي دي بألسر، طب انا مش هينفع ادي حاجة استاف بس، لا انا عايزه حاجه تغطي لي بوزيتيف ونيجاتيف وتغطي لي الانيروبيك وتبقى برود سبيكترم كمان. لا طبعا يبقى الاجابه السي هتبقى افضل حاجه. الامبيسيلين والسالبكتام 3 جرام اي في كل 6 ساعات والديوريشن بتاعتها من اسبوعين ل3 اسابيع، تبقى دي الاجابه المناسبه ليا، وكمان هو برود سبيكترم عن النفسيل. طيب هندخل على التوبيك التاني اللي هو الدايابيتك فود انفكشنز. الدايابيتك فود بتحصل اكتر في الناس اللي عندها الدايابيتك، وبيؤدي ان كل واحد من 15 ممكن يحصل امبيوتيشن او اللي هو البتر. الاورجانيزم اللي بيسببه بتبقى حاجه بولي مايكروبيال مايكرو اورجانيزم. بتتقسم عندي الانتي مايكروبيال ثيرابي بتاعتها والامبيريك ثيرابي هقسمها حسب الحاله. عندي الحاله دي مايلد انفكشنز ولا مودريتد تو سيفير انفكشنز. طيب لو مايلد انفكشن هشوف هل ديت حاله مرسى ولا مش مرسى. طيب لو هي مفيش مرسى ريسك فاكتور يبقى ممكن استخدم بقى فيرست جينيريشن سيفالوسبورين، قلنا زي السيفالاكزين والسيفازولين، حاجه فلوروكينولون، كليندامايسين، ديكلوكساسيلين. والديكلوكساسيلين ديت ممكن تبقى معاها بقى النفسيلين. طيب لو حالة مرسى هختار حاجتين، اما الدوكساسايكلين او السلفاميثوكسازول والترايميثوبريم. دي في حالات المايلد. يبقى هقول ان الباثوجين اللي مسببها مرسى وفي ريسك فاكتور ليه هشوف هختار ايه. طب لو مفيش مرسى ومفيش اي حاجه ريسك فاكتور للمرسى هشوف الانتي بايوتيك المناسب اللي ممكن استخدمه. طيب بالنسبة لو الحالة مودريت تو سيفير خلاص انا هستخدم الاي في احنا زي ما قلنا. يبقى هستخدم امبيسيلين وسالبكتام، هستخدم ارتابينام، هستخدم السيفوكسيتين، حاجة موكسيفلوكساسيلين ممكن لوحده او سيبرو او ليفو مع كليندامايسين. التيجا سايكلين ممكن استخدمها لو اكتشفت ان الباثوجين اللي مسبب الفود ألسر دوت سودومونالز، هيبقى ممكن استخدم ببروسيل وتازوبكتام، السيفتازيديم، السيفابيم، كاربابينام. طب لو اكتشفت ان هو الباثوجين ده مرسى يبقى هستخدم فينكومايسين، لينازوليد، ديبتومايسين.
يا دكاترة الموضوع سهل جدا، وممكن ان احنا ما نضطرش ان احنا نحفظ كل يعني نوع من الميكروبيال او الانتي ميكروبيال ثيرابي ده عبارة عن ايه. انا لو عرفت مجرد ان الباثوجين ده ايه هعرف اغطيه ويبقى اجينست ايه، واعرف التريتمنت بتاعته بسهولة جدا. طيب الديوريشن بتاعه الفود ألسر دوت عندي الديوريشن بتاعتها لو حالة مايلد هيبقى من اسبوع لاسبوعين. طب لو حالة سيفير او مودريت تو سيفير يبقى من اسبوعين ل3 اسابيع. يبقى كده دوت زي ما قلنا سهل جدا جزء الفود ألسر، الدايابيتك فود ألسر او انفكشوس. هنرجع له تاني، هنقول ان احنا بنقسمها المايلد ومودريت تو سيفير. مايلد هستخدم الحاجات الاورال، هشوفها ميرسا ولا مش ميرسا. لو مفيش ميرسا ريسك فاكتور يبقى هستخدم الفيرست جنريشن سيفالوسبورين، حاجه فلوروكينولون، كليندامايسين، ديكلوكساسيلين. لو هو ميرسا يبقى استخدم الدوكساسايكلين او السلفا ميثوكسازول وترايميثوبريم. الحاله عرفت ان هي مودريت تو سيفير يبقى هستخدم العلاج هيبقى اي في، هستخدم حاجه امبيسيلين وسالباكتام برود سبيكترام، الارتابينام، السيفوكسيتين، موكساسيلين او السيبرو او الليفو، معاه كليندامايسين او التيجاسايكلين. عايزه اغطي حاجه سيدوموناس يبقى البيبراسيلين تازوباكتام، هغطي بالسيفتازيديم، السيفابيم، الكاربابينام. ميرسا، فينكو، ولينو، وديبتومايسين. وعرفنا الديوريشن بتاعتها ايه. ممكن الجا لسيرجيكال ثيرابي، اعمل درينج او امبيوتيشن لو الموضوع مستدعي لدوت. يبقى ده كل اللي بيخص النيكروتايزنج فاسايتس. طيب تالت توبيك هنتكلم عليه هو الاوستومالايتس. والاوستومالايتس ديت بيبقى الانفكشن فيها في البون بتمتد، تبقى بون ديستراكشن. السيمتومز اللي ممكن يحصل فيها فيفر، تشيلز، ممكن تبقى لوكالايزد بين، تندرنس، سوولينج. بيحصل نيورولوجيكال سيمتومز بتمتد للسباينال كورد. بلاقي ان الوايت بلاد سيل بقت عاليه جدا، الاريثروسايت سيديمنتيشن ريت بتبقى عاليه، بلاقي السيري اكتيف بروتين عالي. بالنسبة للديوريشن بتاعتها ما تقلش من 4 ل6 اسابيع، ودي في حالة الاكيوت اوستومالايتس. لكن لو كرونيك بستخدم اي في ثيرابي يبقى من 6 ل8 اسابيع. لو بستخدم حاجة اورال يبقى من 3 ل 12 او لسنة. دي ممكن تبقى في الاورال، لكن في البرنترال او الاي في هتبقى من 6 ل8 اسابيع. الثيرابي اللي انا هستخدمها وكلها امبريك ثيرابي، هغطي الميساسا هتبقى السيفازولين والنفسلين والاوكساسيلين. طيب دي انا طبعا زي ما بنقول احنا بنشوف الاول الباثوجين ايه وبناء عليه انا بحددها. لو انا لقيتها ميساسا يبقى سيفازولين، نفاسيلين، اوكساسيلين. الجزء ده يا دكاتره في الكتاب متقسم بطريقه مش سهله حفظها خالص، مقسمينها حسب بيدياتريك او ادلت. فدي التقسيمه دي احسن، لان انا مجرد ان انا اعرف الباثوجين ايه وده اللي بيجيلي في الكيس طبعا بناء عليها هعرف احل على طول الكيس. لو قلنا زي ما قلنا خلاص دي لو ميسيس. طيب لو هي انيروبس يبقى هغطي بالكليندامايسين. لو هي ميرسا هتبقى فينكو او لينازوليد او الديبتومايسين. لو البيشنت عنده سكيل سيل انيميا يبقى السيفاترياكزون والسيفوكسيتين والسيفاتاكزيم او السيبروفلوكسازين او الليفوفلوكساسين. وهو بيقولوا مفيش دراسة حتى مكتوبة في الكتاب ان مفيش دراسة تثبت ان العلاج ده هيبقى مناسب لو البيشنت عنده سكيل سيل انيميا. طيب لو هو بوست اوبريشن او تروما، يعني بعد اي عملية او في تروما، يعني الحالة هتبقى سيفير، هستخدم بيبراسيلين وتازوباكتام او هستخدم سيبروفلوكساسين وهضيف عليها حاجة تغطي المرسى، يعني سواء فينكومايسين او لينازوليد او ديبتومايسين، عشان دي بتبقى حالة سيفير. يبقى ده كل اللي يخص الاوستومالايتس. تعالوا هناخد اخر كيس وكده نبقى خلصنا. And WA is 55 years old man who present with the weight loss, malaise and severe back pain and spasms that have progressed during the past 2 months. He has also experienced loss of sensation in his lower extremities for months before this admission. He had surgical for fracture tibia following by an infectious treatment with unknown antibiotic. الهايبرتنشنز بتاعه عنده hypertension والphysical examination is alert and oriented with following vital signs. التمبريتشر بتاعته 37، الهارد ريت 88، الريسبيراتوري ريت 14، بلاد بريشر 130. عندي كل اللابوراتوري بتاعتها في النورمال ما عدا الوايت بلاد سيل
عالية، والاي ار والاريثروسايت سيديمنتيشن عالي، والسي ار سي رياكتيف بروتين عالية. الام ار اي لقى ان في بون ديستراكشن، يبقى انا بتكلم كده على الاوستومالايتس. طيب وهو بيقول ان لما عمل البيوبسي لقى انها جرام بوزيتيف كوكاي. طيب جرام بوزيتيف كوكاي، يبقى انا دلوقتي بعالج ستريبتوكوكس، يبقى انا عايز حاجه تريتمنت تغطيها لي وبنفس الوقت تبقى الديوريشن بتاعتها مناسب للاوستومالايتس. تعالوا نشوف، احنا قلنا احنا بنحدد الباثوجين اللي مسبب للاوستومالايتس. عندي كل دوت ممكن اللي انا استخدمهم، بس تعالوا هنشوف ممكن نفرق بناء على ايه حسب الديوريشن. احنا زي ما كنا بنقول يا دكاترة، اقل ديوريشن ممكن هتبقى الحالة لو هي اكيوت اقل ديوريشن ليها من 4 ل6 اسابيع. طيب احنا كده هنستبعد اي حاجة فيها 2، يعني النفسلين رقم بي ورقم دي في الامبسيلين والسلبكتام، يبقى انا هستبعدها رقم 2 بي ودي. تعالوا نشوف ايه وسي. طيب الفينكومايسين عندي 6 اسابيع، وعندي الليفوفلوكساسين 6 اسابيع. بس انا في الحالة لو الحالة سيفير قوي للدرجة ديت، والحاجة اللي ممكن استخدمها اكتر في حالات البون البون ديستراكشن هو الفينكو اكتر من الليفو شويه في الريسبيراتوري اكتر. فعشان كده هتبقى الاجابه كمان هو مديلي ديوريشن 6 اسابيع، والاتنين زي بعض، بس زي ما قلنا الفينكو هستخدمه في فكره الاوستومالايتس اكتر، فالاجابه المناسبه ليه هتبقى رقم ايه. وكده يا دكاتره نكون خلصنا الجزء، والتلاتة توبكس مهمين جدا. احنا زي ما قلنا هنركز على الباثوجين ونشوف ايه اللي مسببه، ومن خلالها نعرف التريتمنت المناسب.